صلوا عليه وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد البشرى صلاة تبشرنا بها وأنها وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا بيومنا هدينا يوم الآخرة وجاء اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هدينا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا بيومنا هدينا يوم الآخرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد البشرى صلاة تبشرنا بها صلى الله عليه وسلم.